لقد خسف الله الأرض بقارون الكويت وأعوانه، وسنجعل من العراق الأبي ومن الكويت العزيزة مقبرة لكل من تسول له نفسه العدوان وتحركه شهوة الغزو والغدر. الإسرائيليين يبون يدخلون سفوان، أنا شفت الجيش يدخل بالباصات، شو نسوي الحين سعود؟ نبلغ القيادة والحرس بالقصر عسى يسوون شيء يمنع الجيش العراقي يدخل الكويت. طيب خلنا ناخذ السيارة ونروح. اختيار عمليات الرصافة سيطرة النفاذ ومقر مسكين السيطرات وكافة الشوارع من قيادة شرطة محافظة بغداد وتوجيه السيد القائد المحترم سياسة أكد عليه شخصيا على هاي البرقية رجاء أهمية البرقية. الحين وقتها تعطلتي، العراقيين وصلوا للجهرة، اشتغلي يلعن حظي، اشتغلي يا وجه الفقر. حمد وين امك؟ خلي يحضرون غراضهم، الكويت دخلها صدام والجيش بكل مكان وبالسالمية، يلا بسرعة نطلع للسعودية سيدة. عراقيين؟ منو هذول يا عمي؟ منين؟ طيب يا عمي راح اخبر امي بسرعة. ماشي عمي ماشي. يا طويل العمر، الجيش دخل الكويت ونص ساعة بعد يوصل القصر، وحنا نخاف عليك يا طويل العمر. السيارة جاهزة نطلع. سواها صدام؟ اي بالله سواها، بس هين يا صدام هين، راح اغير اللعبة وقوانين اللعبة واغير كل الشعوب العربية بالفلوس بالنفط بالديزل. اي بالله هين يا صدام. السيارات جاهزة يا طويل العمر. يلا اتحرك، تحرك يلا، تحرك يلا، عافية بالابطال، عافية بالابطال، يلا اسرع، اريد قبل الليل، يلا عافية بالابطال، اتحرك اتحرك، عافية بالابطال، اريد قبل الليل نوصل، عافية بالابطال، عافية، عاصر القصر، عافية بالابطال. سيدي الجهراء والسالمية تحت الأيادي، وإن شاء الله راح نوصل للقصور. عندنا من الطيران وعندنا من الأسلحة الخفيفة وعندنا من المدرعات ما يكفي، راح نحاصرهم من البحر من الجهة الثانية ونستولي على القصور. عافية بالأبطال، السيد الرئيس قبل شوي اتصل بيه ويبعث سلامة لكم. عافية بالنشامة، عافية بالأبطال، هاي الأرض أرضنا، زين تعرفون كل زين. طبعا سيدي راح نرجعها إن شاء الله، نرجعها. مو قلنا حضرت جوال؟ وين رايحين؟ خالة بنتي حامل واريد اي اروح بالله لها. حامل واريد نروح لها بالجهرة احنا. صحيح بقول لك انا خالتي من البصرة من الجمهورية. يا الله بدت اللواقة مالتكم، شنو السالفة؟ السالفة انتم احتليتوا البلد بس ما تحتلون الشعب. يلا روح. عبد الله شو قلت له؟ قلت له عسى خير، احنا اخوة وخوال وعمام، عسى خير ان شاء الله.